هاي أسهل وأفخم ضيافة ممكن تحضروها وتعتمدوها لكل مناسباتكم. كرات الشوكولات وكرات جوز الهند، والتنتين أطيب من بعض. لكرات الشوكولات رح أطحن بسكوت الشاي، ولو بتحبوا اختياري أي نوع مكسرات متوفرة عندكم، وبنزل عليهم كريمة الشوكولات وكمان القهوة سريعة التحضير والقشطة، والبدائل رح أكتب لكم إياها أسفل الفيديو. بعجن كل المكونات مع بعض لتتماسك وبكورها وبتركها بالثلاجة. دوبت شوكولات خام بلجيكي وضفت له شوية زيت نباتي وبندق مطحون وغمست فيه الكرات، وبعدين تركتها بالثلاجة لحتى تماسكت عليها الشوكولاتة. ولتحضير كرات جوز الهند، بمقلاة على النار رح أخلط الزبدة مع حليب جوز الهند أو الحليب العادي، السكر والجوز هند المبروش ناعم والفانيلا، بحركهم كلهم سوا بس ليلتموا على بعض ويسهل علي تشكيلهم. بترك العجين ترتاح شوي وبعدين بشكلها، وفيكم تحشوها بأي نوع مكسرات متوفر عندكم، وبعدين غمسوها بجوز الهند وبالثلاجة لوقت التقديم. وكل عام وانتم بخير.